السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى تكونوا على خير. كي دايرين مع رمضان؟ تبارك الله الايام غادا وكتجري، الحمد لله. الله يقدرنا على هذا الشيء اللي بقى. والله ما سخينا به. انا بعدا من الناس اللي كيعجبهم الاجواء ديال رمضان وهذاك الاجواء ديال الصلاه والجوامع. كتسمع كتحل الشراجم، كتسمع الجوامع، الصلاه، التراويح، تبارك الله، في الفجر في هكا في التراويح. الحمد لله الحمد لله على نعمة الإسلام. هنايا بديت لكم واحد الحاجه اللي كتعجبكم بزاف في هذا الفيديو. بعدا ان شاء الله غادي تكون فيه هكايا شويه ديال الشقه ديال الدار، ومن بعد غادي تكون فيه واحد الوصفه ان شاء الله يقدر تكون غادي نحاول نشارك معكم شي حلويات باذن الله. وهذه الوصفه هذه كما قلت لكم فهي الا درتوها غادي تهناو في هذه الايام اللي جايه ان شاء الله. غادي توصل، غادي نقول لكم علاش. المهم هنايا بديت بهاد الحويجات هما الاولين. بعدا شفتوا هذيك السيمانه هاد الايام اللي دازو تبارك الله ما شاء الله الشيوه ما كتحبسش. فالحوايج لقينا معاهم مشكل، سيرتو اللي عنده الوليدات تبارك الله ما شاء الله، فكيحطوا لك ما شاء الله. انا بعدا الصغار تويميات ما شاء الله كيحطوا لي جوج بحال التويميات، هما راه متابعين ولكن راه بحال التويميات كيحطوا لي جوج لباسي ديال ليكول. هاداك اللي كيبقاو بهم في الدار اما بيجامه باش كينعسوا اولا لي غونويير، فكنفضل انهم يبقاو نقيين حتى كيبغيو ينعسوا باش ينعسوا مرتاحين. مي هداكشي اللي كيلبسوا اللي كيدوروا به في الدار زائد ديال ليكول تبارك الله كيجيو مطليين. راكم عارفين المدرسه، فما شاء الله. والله الا شفتوا هنايا راه كاين غير ديالهم. الله يحفظهم، الله يصلحهم يا ربي، وليداتي ووليداتكم ووليدات المسلمين اجمعين. وكما قلت لكم هنا كان مورا الظهر جمعت الدار، توضيت وصليت وجيت نحيد عليا هادشي. هاد نبدا في الفطور حيت ملي كنفطر يلا واش كنتكافى مع المعينات ونصلي. فكنبغي نستغل هذيك الوقيته ديال الليل في الصلاه وفي هكا في بزاف ديال الحوايج العبادات اللي كتبقى. داكشي كيبقى كل واحد، داكشي كيبقى بينك وبين سيدي ربي. فالشقه كنفضل انني نحيد بحال بعدا مثلا طويات الحوايج. ملي تبغي طوي الحوايج ولا ملي تبغي تشقي على الدار ما تكونش تابعاك الماكله وتابعاك. ملي كتكوني واقفه في الكوزينه صافي كيبقى ديال الكوزينه بوحدو، يعني ما خصكش انك تمشي تقولي لا نمشي للكوزينه شويه نمشي نجمع، لا راه صعيب ما كتقدريش عليه. وهنايا راه انا بحالكم انا كيعجبوني الفلوقات. انا متبعه بزاف ديال تبارك الله ديال القنوات اللي كيديروا هكايا تحفيز، وكنتبع الناس حتى هما اللي كيديروا الطبخ، الناس اللي كيعجبوني اكيد اللي كل واحد وشنو كيعجبو. فانا كنتفرج وكنطوي الحوايج باش هكا ما نحسش تا كنجمع هكايا الحويجات. وتنتوما بحال هكا الا كتعرفوا شي واحد كيعجبو بحال هاد النوع ديال الفيديوهات فبارطاجيو معاه قناتي. والناس اللي عاد دخلوا لقناتي مرحبا بكم. قناتي قناه متنوعه فيها فلوقات، فيها روتينات، فيها تحفيز، فيها الطبخ، فيها كل شيء. مرحبا بكم. اللي باقي ما تابوناش يفعل الجرس، يتابونا ويفعل الجرس باش يوصل كل جديد. والناس القدام اكيد راه ما شاء الله راه عشرة. الله يخليكم ليا، وان شاء الله نكون عند حسن الظن ديالكم. فهنا تبارك الله كانوا غير الحويجات ديال الدراري ديال البنيتات، ديالي نسيتهم. تبارك الله ديالنا حنا الكبار بعدا باش تصبرهم راهم كبار كياخذوا الوقت باش ينشفوا. مي الحمد لله كيكون واحد الوقيته في النهار بعدا كيكون شويه البرد وشويه ديال الشميشه ولكن ما كتطولش. مع هذا الويكاند هذا السبت والحد الحمد لله كانت الشميشه. اللي بغى يصبر مي هذا الفيديو راه صورتها قبل اليوم. واليوم كندير لكم مونتاج اليوم السبت، اليوم الحد، عفوا اليوم الحد. ايوا البنات قولوا لي واش نتوما بديتوا في المرحله ديال كور وعطي العور ولا مازال؟ المهم راه صافي راه قربنا ولا واقيلا واش بدينا فيها. المهم البنات اللي ما دخلوش عندي الانستغرام مرحبا بكم. الانستغرام ديالي بيوتي كوكينغ بيوتي، في تقريبا السميات ديال لي باج ديالي كاملين نفس السميه. في الانستغرام كنحط لكم لي ريلز وكنحط لكم هنايا في يوتيوب. مي كاينين حويجات اللي كنشارك معكم في الانستغرام ستوريات.
مرحبا بالبنات اللي باقي ما دخلوش عندي الانستغرام، تما كنشارك معكم الوصفات اللي كندير وكنشارك معكم الافكار. اكيد هادشي كيزيد يعاونك في هكايا في الافكار ديال الفطور. كما قلت لكم صافي راه بدينا وصلنا للمرحله ديال الكور وعطي العور، لان صافي تبارك الله واخا تكوني كتعرفي ديري ما عرفت شنو، ولكن راه صافي كتوصل واحد الوقيته كتعياي والله الا كتقولي كتقلبيها غير شي حاجه اللي غادي. مازال الناس اللي تبارك الله كبار ما اللي عنده الوليدات هكايا لاج ديال 14 عام 15 عام يلا عاد بداو كيصوموا، معاناه. ماشي اي حاجه كتعجبو، ما ياكلوش ليك الطاجين، ما ياكلوش ليك المقيله، ما ياكلوش ليك الا ما درتيش ليهم شي حاجه معمره ما ياكلوش. الله يحفظهم صافي. اما صراحه اللي يقدر يدير غير طويجنات فراه المرحله 15 الاخرى انا صراحه ما كاين ما احسن من الطويجنات، عطا الله ما يدار. انا راه بلاكار ديال بنتي دا كانت ديجا طاويه، فجيت فقط نحط لها شي حاجه هنايا، وهذه هي الوصفه اللي غادي تهنيكم من هنا حتى يجي العيد. غادي ديروها مره واحده وغادي تهنوا. صراحه هذه الوصفه زوينه. العجينه كدير عجينه وحده كتقدروا تخرجوا منها فطائر اللي بغيتو، طم لاباط ديال البيتزا اللي بغيتو كتقسموا القدر اللي بغيتو، كتزيدوا عليه المنسمات وصافي كديروا فيها هكا بات بيتزا ديال هكا لي بات فرديين. اي حاجه غادي تخرجوها فيها وكتصدق زوينه. بالنسبه لهنايا كديروا الدقيق، نص كيلو ديال الدقيق، كديروا معلقه ولا معلقه ونص ديال الخميره الخبز على حسب الجو، لان هنا تبارك الله راه الجو بارد. كديروا معلقه ديال السكر، وكديروا تقريبا واحد 3 المعالق كبار ديال النيدو، وكتعجنوا بالماء عادي يكون دافي، تعجنوا بيديكم ولا بالعجانه، ومن بعد كتضيفوا عليها الزبده سواء 2 معالق ولا 3 المعالق، لان هذيك الزبده هي اللي كتخليها تبقى طريه. 2 معالق حتى 3 معالق كبار ديال الزبده، كتخليو ديك العجانه تضرب هكا بديك الزبده كتدخل في العجينه، ولا ملي كتكونوا كتعجنوها بيديكم كتخليو ديك الزبده تدخل في العجينه. هنايا الشرمولات ما شاركتهاش معكم لان صافي الحشوه راه ولات مع باينه. انا بالنسبه لي هذه دابا اللي كتشوفوا دايره فيها الدجاج هاشيتو هكا غير في الهشوار ماشي كفته، كانت طريفات ديال الصدر ودرت فيهم بحال طريفات صغار، هو والكورجيت والجزر وشعريه صينيه، ودرت هنا الملحه والبزار وسكنجبير والربيع فقط. ما درت لا التحميره لا خرقوم بلدي. انا خرقوم بلدي كيجيني نديرو في كلشي بحال غادي ديري الطاجين، ماشي كلشي كنديرو فيه. هو درت ورقه ديال سيدنا موسى. بالنسبه للزيوت طيبت الزيت والزبده، وهنايا راه كانت مع الفرomاج تبارك الله راه معلكه، ملي بردت تجمعات، ولكن ملي كطيب راه كتجي زوينه. بالنسبه للحشوه الثانيه درت فيها الكفته ديال اللحم، درت البصله مشلضه، درت الفلافل بثلاثه درتهم هشيتهم في الهشوار، درت الربيع ودرت العطريه كامله، التحمير والبزار والملحه والسكنجبير، ودرت شويه ديال ورقه سيدنا موسى، وصافي خليتهم تطابوا مزيان تشحروا مزيان. زدت عليهم الفرomاج هما ديال الساندويتش، وعاد زدت عليهم الفوق فرomاج موتزاريلا. صافي هادو اللي دايرين بحال الشكل ديال الكرس عمرتهم بالكفته، والاخرين اللي دايرين بحال الشكل ديال الباغيت درت فيهم الشعريه الصينيه والدجاج، الحشوه ديال الشعريه الصينيه والدجاج. وجاو يا البنات فنين. غادي ديروا واحد الكونتيتي راه غادي تشوفوا تبارك الله شحال طيبت هنايا وغادي تهناو. بالنسبه للناس اللي حيت هنايا مثلا الا كان شي واحد اللي صعيب عليه انه يجبدهم من الكونجيلاتور ويدهن بالبيض، وبالنسبه للناس اللي خدامين وهذا فمن الاحسن يطيبوا كل شيء دقه واحده ويديروا في البلاستيكات ولا في البواطات ويحطوهم في الكونجيلاتور. كتهناو من ديك جبد عمر، حيتاش امتى كتكون عندك تماره في الكوزينه ملي كتكوني عندك بحال هكا د الحوايج هادو كيشدوا اليد، سيرتو العجينه عجن وعمر وهادي ويمكن تشد اليد في الكوزينه ما كتبغيش تجمعيها مع شحال من حاجه. ما ملي تكون عندك هكايا اللي معمر موجود راه كديري الطاجين وديري الحلو وديري لي صالاد وتجمعي الكوزينه وتقدي الماء ويبقى لك الوقت. ملي كيكون هذا كيشد لك الوقت، فاحسن حاجه انا بعدا كنقول
احسن حاجه هي انك دير دقه واحده، دير كل شيء سواء كما قلت لكم ديروا نص طيبه، طيبوهم نص طيبه وديروهم في البلاستيكات. منين تبغيو القياس اللي بغيتو غتاخذوهم وغادي تدهنوهم بالبيض وغادي ديروا الزرار اللي كتفضلوا طيبوهم. اما بالنسبه للناس اللي ما كيساليوش وخدامين وما بقاش عندهم الوقت باش كيجبدوهم ويدهنوا هذا، فراه كديروهم طايبين وكديروهم في البلاستيكات. شوفوا البنات، هادشي اللي تنقول لكم راه ما غاديش يبقى واحد شهرين ولا 3 شهور ولا 4 شهور، هادشي راه غادي يبقى غير 15 يوم ماكسيموم سيمانه ونعاود ندير حاجه اخرى. انا بالنسبه لي هذه احسن حاجه الواحد يديرها ويتهنى. بالنسبه للناس اللي كيبغيو هادشي معمر، فاحسن طريقه هي انكم ديروا بحال هكا، راها رحمه سيدي ربي وكتهناو. مورا هذيك الساعات تقدروا ديروا اللي كيدير الحريره ولا اللي كيدير الشوربه ولا اللي كيدير، المهم داك النهار كيبقى لك فين دير فيه بزاف ديال الحوايج. مما هذا الشيء راه كيشد اليد، فاحسن طريقه حتى الا كان كاع عرفتي راسك هذا غادي تكون موجد الحشوات ليله قبل اولا نهار قبل، وهاد العجينه النهار اللي تبغي تعمرهم فكدير العجينه فقط، وملي كتخمر كتبدا تشكل في العجينات في الاشكال اللي بغيتو. راه هنا انا فقط اكتفيت بجوج الاشكال لان ما فيا اللي بدا يقطع ويدير. اما هنا راه ديروا لي شوسون، راه ديروا هكايا شكل ديال هذوك لي بيتزا ديال تركيا اللي عرفتهم، هذوك اللي تيكونوا فيهم الزنجلان دايرين بحال الشكل ديال البينواز والداخل كيكون عامر. تقدروا ديروا في هذه العجينه اللي بغيتوا. انا هذه هي العجينه اللي كنعتمد عليها فقط. البنات ما تكثروش الماء ملي تبغيو تعجنوها، ردوا البال مع العجانه. انا ديما كديرها ليا، كنت نورمالمون كندير العجينه كنشد القياسي ديال الماء عاده كندير فيها عجانه تعجن. مي داك النهار كنت زربانه، كانت عندي شحال من حاجه دار فدرتها في العجانه وكتبان ليا بحال خاصها الماء وزيد زيد. مي هي جات زوينه رطبه وفنه، ولكن تقدر تمحنكم في الطياب هكا فاش تبغيو تشكلوا. انا سيرتو ما كنحملش العجينات بزاف تلصق لي في يدي وترون الدنيا بالطحين ومسحبه. عرفتي داك الشيء كيستريسيني صراحه، ما كنقدرش نخدم بهذيك الخدمه. فهنايا كانت عذباتني لان كانت شويه مرخوفه، ولكن تبارك الله راه خرجات. بالنسبه لهاد الميني باغيت فكاين اللي درت فيه البافو الفوق، كاين اللي درت فيه الزنجلان ابيض، كاين اللي درت فيه الزنجلان العادي. وهنايا غير باش نقدمها لكم باش تشوفوا كيفاش دايرين. هنا كديروا الفرماج احمر الا بغيتو ديروه من الفوق ولا بغيتو ديروا شوفوا التزيين كيبقى اختياري. انا فقط باش نصور لكم من الداخل كيفاش داير. فهنا كانوا باقي مازال سخونين ما قدرتش حتى نقطع لكم، ولكن راه كيجيو فنين البنات. وكما قلت لكم راه ماشي غاديش يبقى واحد المده اللي هي طويله. انا بالنسبه ليا ما عنديش مع الحاجه ديال الكونجيلاتور وما كنقدرش عليها. مي الحاجه اللي غادي تبقى سيمانه 15 يوم هذيك هي القياس اللي انا لا نقدر نديرو. داكشي علاش قلت لكم هكا في رمضان فبنادم تيكون عيان ما تيقدرش على الوقوف بزاف. احسن طريقه هي هذه. واحد النهار اللي غادي ندير فيها مثلا هكا، نقدر ندير غير حسوه والطواجن وندير مع هذا، يعني باش يبقى لي الوقت وندير هذا الشيء نديرو بكونتيتي كتير ونديرو في الكونجيلاتور باش الايام الجايه ديك الساعات يمكن ليا ندير شحال من حاجه للفطور وبلا ما نوقف بزاف في الكوزينه. وكنتمنى البنات يعجبكم هذا الفيديو. ان شاء الله فيديو الجاي ان شاء الله وعدتكم انني غادي نحط لكم واحد الكيك راه شاركتها معكم. سيروا البنات شوفوها في ريلز في انستغرام لان ما قدرتش نصورها لكم هنا، ودرتها لكم في شورت هنايا في يوتيوب. سيروا شوفوها شوفوا صراحه كتستاهل. كي اش نقول لكم، كيك بالكونفليكس غير هي حاجه وحده. الكونفليكس الناس اللي غادي يبغيو الوصفه يديروها الكونفليكس ما ديروش تتبغيو تحطوها، ما ديروش مع داك الكاناش ديال الشوكولا لان كيرطب وكيولي بحال درتي كونفليكس في الحليب. وصافي هادشي اللي كاين. حيت كنت قلت لكم في الفيديو اللي قبل من هذا انني غادي نشارك معكم واحد الكيك، ولكن جيت اني ما كيستاهلش انني نضيع فيه الوقت هنايا. فان شاء الله غادي نشارك معكم وصفات اخرين. اليوم حطيت لكم واحد الصلاه زوينه، سيروا لكم واحد الصلاه البنات كتجي زوينه فيها ميلونج ما بين المالح والحلو. صراحه الصلاه زوينه وغنيه. غنحاول نحطها لكم هنا في يوتيوب بالنسبه للناس اللي كيشوفوا لي شورت ديالي لان تبارك الله كاين المشاهده بزاف في الفيديوهات القصار. كنتمنى ان شاء الله انكم تدخلوا تشوفوا حتى الفيديوهات الطوال لان تا هما فيهم الافاده وفيهم توضيحات اكثر. شكرا لكم بزاف على المتابعه ديالكم وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، والى فيديو جاي ان شاء الله.